لماذا يعتبر الهلام الهوائي أخف مادة صلبة في العالم؟ الهلام الهوائي هو أخف مادة في العالم رسميا بعد أن تم إعلانها كذلك عام 2011، كما أنها تتميز بقدرتها الشديدة على تحمل أوزان عالية. لكن لماذا تتميز بهذه الخفة؟ خواص الهلام الهوائي: يتميز الهلام الهوائي عن باقي المواد الصلبة بأنه شديد الخفة وله قدرة كبيرة جدا على العزل الحراري، قادر على تحمل انفجار 2 طن كاملة من الديناميت دون أن يتأثر، لذلك فهو أفضل مادة عازلة في العالم، كما أنه يستطيع حمل أوزان ثقيلة جدا تصل إلى 4000 ضعف وزنه بسهولة. اكتشاف هذه المادة: تم اكتشاف هذه المادة بالصدفة في ثلاثينية القرن الماضي، وذلك بعدما قام العالم تشارلز ليرند بتحدي العالم ستيفن كيسلر أن يقوم باستبدال السوائل الموجودة في إناء من الفواكه المحفوظة بالغاز دون أن يحدث انكماش له، فقام العالم تشارلز ليرند بابتكار هذه المادة تحديدا عام 1931. أنواع الهلام الهوائي: رغم أن المكون الأساسي لهذه المادة هو الهلام أو الجل، إلا أنها تختلف تماما في أنواعها وخصائصها عنه، وذلك لأنها مكونة من 99% من الهواء. المشكلة الرئيسية التي كانت تواجه ضغط الهلام هو تفتت بنيته الجزيئية عند وضعه تحت ضغط شديد، لكن هذه المشكلة انتفتت بعد اكتشاف الهلام الهوائي، وذلك لأنها مكونة من الهواء، وبالتالي بنيتها الهيكلية صلبة جدا ولها قدرة على تحمل الضغط الشديد، فجزيئاتها تتلاحم معا في مجموعة ذات مسامية عالية. لكن رغم ذلك يبلغ قطر المسام الواحد نحو 100 نانومتر. نتيجة لهذه الخواص المميزة أصبح الهلام الهوائي أفضل العوازل الحرارية، وذلك لأن الهواء موصل رديء للحرارة. تم إنتاج عدة أنواع منه، أهمها ما يلي: الهلام الكربوني: هذا النوع يعتبر مادة ممتازة للعزل الإشعاعي، وذلك لقدرة الكربون على امتصاص الأشعة تحت الحمراء وعدم السماح لها بالنفاذ خارجه. هلام السيليكا: أكثر الأنواع شائعة من هذه المادة، وذلك لأنه عازل ممتاز للحرارة الوجود في مادة السيليكا، كما أنها أعلنت كأخف مادة في العالم رسميا في عام 2011، وذلك لأن كثافتها بلغت 19 لكل سنتيمتر مكعب. متابعينا الأعزاء، لا تنسوا الضغط على لايك والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد.